مولاي. رزاوي، حاب نحكي معاك. واش تحق؟ شحال من مرة نهضر لك على الشهرية وما كان والو. راك حاب نزيد لك واقي. هذه la paye ولاش تكفيني، وراني معمر بكريدي، وراني ضارب مع حمامه كل يوم. واش راك حاب ندير لك؟ انا تاني كان راني بلا paye، لو كان ماشي la prime de risque لا مسلكه الحالة. مولاي هاك. وشنو هذا؟ démission تاعي، ومن اليوم شو شكون يغسل لك رجليك. ايه راك حاب تحكمني من رجل اللي توجع. صح يا رجلاوي صح. ما انا نقول لك حاجة، la démission تاعك راهي مقبولة. او مولاي مولاي راه بنو صح. مسكينة غاتني، ماش حابة تزوج مع مولاي. غاتك بديت تتكسل. شحال يقلقوني هذوك اللي يلعبوها، واش حاسبه روحها؟ انا نهار نتزوج مع الهاشمي نموت بالفرحه. بالك وبرك تسمعنا تاني ديرنا ما بين عينيها، راح تولي سلطانه ما تنساوش. قنديل قنديل، علاش طلبتيني وانين؟ فهمني واش راك تدير دادي؟ واش هاد الهضرة تاع المستشار؟ ياك تفهمنا تخرج نروحو. هضري بشوية، حبيتي يسمعونا. تحبي نروحو هي نروحو. بصح لو كان يلقاو البرية اللي كتبتيها لجواد ويتهمونا بالقتيله نتاعو، تتحملي هاد المسؤولية؟ ها؟ تحبي نروحو؟ هيا نروحو، هدي قشك ونروحو. هيا. واش نديرو؟ عاد شو راهو يوجد في العرس. العرس منا على اسبوع، عندنا الوقت نلقاو البرية. ولا ما لقيناش البرية؟ الا ما لقيناش البرية الحل الوحيد تتزوجي مع عاشور. يا نتزوج مع عاشور؟ سلطان، وتولي سلطانة وتحبس الهضرة عليك، وانا نسترجع المنصب نتاعي تاع وزير، استولى على الحكم في المملكة، والبرية ما تبقى عندها حتى قيمة. كنت تدير في التخطيط ها؟ أنا عاشور هو اللي ما نتزوجش بيه. دادي أنا غدوة صباح هنروح، إلا حاب تجي معايا مرحبا. ولا ما حابش تجي معايا؟ سلام. اصبر اصبر، رفد هذيك الورقة حطها ليه. عمي برهان انا برا. دوك نلحق. ودير برهان. مانينا ولا نعيط لك مولاتي؟ ماشي مولاتي ودزير برهان. الزواج هذا ما رانيش قبلته وما يكونش. هذا ما يعنينيش. علاش راك رايح من الكسر؟ ما نقبلش يشاركني انسان مجرم وما عنده حتى ضمير في تسيير المملكة. ذاك سامحيني راني مشغول. مامي. واش؟ وهاد لاتاي مازال ما وجد اليوم ولا غدوه؟ لا غير غدوه ان شاء الله. ها ولاتاي تاعك. صحيتي. والبغري ما كانش ولا كيفاه؟ وعلاش النوريه ماهيش توكل فيك؟ بن عمي لسانك لامجينات. ها يا قلت لي غير تولدين ديك تسكني في القصر. بصح ما قلتلكش واش من الولاده، الاولى ولا الزوجة ولا الرابعة. صح يتسمى دورت عليا. خلي مالا نروح لمرتك ونقول لها. ارجي شتد انا النوريه بنت عمي. اي بالعقل عليك. دروك انا غادي نروح ونهضر معاها. زعما صح نونو؟ واه صح. هحلف ان شاء الله ان شاء الله. رشيدك لا ثير. هاك نونو. صحيتي. يا مولاي عندي واحد السؤال راهو يدور في راسي. شوف يا مولاي، بصفتي انا المستشار نتاعك يلزمني نخمم على صلاحك، وعلى بالي بلي راك تخمم باش تعجل الزواج. هذه الدنيا ما نعرفوش واش راح يصرى غدوه. با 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 راك تدخل 18. ها راك تربروني قنديل. ها هذا واش راني نخمم. تعجبني كي تخمم يا مولاي. صح ما رانيش واجد. هذا cortège، pièces montées، trousseau. مولاي flan تاعك اترعت. ما على باليش. والنوري وراه على ما جابوش. راه هنا ويجي. مولاي هاي جات مانينا. لا ماشي مانينا، السلطانة رزان. رزان وش جابك؟ عاشور راك باغي تعاود الزواج؟ دوك نفهمك. مولاتي القديمة، مولاي عاشور لازم يتزوج، النظام يحتم عليه هذا، وبالأخص انت اللي خرجتي وهجرتي القصر. وش من نظام راك تهضر عليه يا سي قنديلة؟ النظام راه يقول بلي لازم انت تنعدم. هنا غلباتك. شو تبدلني انا؟ الله غالب، انت اللي رحتي وجيت عندك وبعت لك وانت قاعدة تتكسلي. ما تكسلي درك. تما غادي تتزوج؟ ها obligé. طاحت الكلمة بيني وبين السكان، ما نقدرش نولي اللور. obligé. ها تما غادي نقول لك حاجة، غادي ندير لك الخلع. الرجال وما خلعونيش انا، تخلعيني انت. لا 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 مولاي، الخلع حب يقول حب تطلق. انا تطلقني؟ واش عمي برهان؟ الرحلة. لا عندي شوية دوزان جيت نخبيهم هنا، هذا مكان. لقيتني نقول عمي برهان يخلي القصر ويجي يسكن قدامنا هنا، تصلحش. ها هو يا عمي برهان، هذاك ما كاين وراك مخبي علينا. عاوني ندخل هذا الصنادق، عاوني. يا جماعة قاعة المطالعة هنا، اللي بغا journal يشري ويروح يقرا في القهوة. إمنا نتكل عليك، شدد الحراسة في القصر. حاضر. السلطانة جديدة خرجها من الغرف نتاع الخدامات وسكنها في ال pavillon نتاع السلطانات، ورد بالك ما لازمهاش تخرج من الغرفة نتاعها حتى ينتهي العرس. نحبسوها سي قنديل. أوامر تاع مولاي ما نناقشوهاش. سمحيلي ما تقدريش تدخلي. ماني ناهيري عيطت لي. قلت لك ممنوع. شحال تحبوا تزيدوا عليها؟ واش كاين؟ انت واش راكي ديري هنا؟ جيت نشوف صاحبتي مانينا. ما تقدريش. اه oui، مالا مور العرس كي تولي سلطانه وتعرف باللي ما خليتش حبيبتها تشوفها، دبر راسك معاها. عندك 5 دقائق. ها ربحتو غير العيب. بالسيف باش خلوني دخلت لعندك، تقولي لي داخله البنتاغون باش نستعرف بك، جبتيها direct سلطانه. كيكا ما رانيش حابة هاد الزواج. وشنو؟ هبلتي؟ الا كي تسني فايس الاحلام يجيك فوق عود ابيض غير نحيها من بالك. الرجال راهم قلال، هكا لا بديتي تتكسلي فوق حمار وما يجيكش، راكي حتولي سلطانه. كيكا لازم نهرب. لهادي عيطتي لي. شوفي مانينا، انا نعزك ونشتيك، mais ماشي au point وين يتقطع راسي على جالك. ما خممتيش كوني فقدنا مولاي. مولاتي جبت لك معلومة جديدة، العرس c'est reporté. Really؟ الوقتاش؟ الغدوه. ودوك نبقى غير نعاود مولاتي، قال لك العرس غدوه غدوه. وانتي واش جابك هنا؟ مولاي قال لي واحد ما يزيد يدخل لمولاتي جديدة من اليوم. وش بيك تاكل في روحك؟ راني رايحة. مولاتي راني درت لك 2 حراس، حاجة ما تخصك. اروح لهنا نوض قيس. كيفاش نديرو؟ انا ندبر راسي. واش بيك تنسف؟ ماشي قلتي لي ما نعاونوهاش؟ صاحبتي ودرت في رايي وحبيت نعاونها. صاحبتك وخممتي لو كان يحكمونا. بديت تروندي يا الدجاجة المريشه. الا خفت ريح في الدار وانا نعاونها. مانيش عليا انايا يا ودي، انا خايف عليك انتي. يا وفاقو قيس قيس واسكت. بسي هادي جاتني كبيرة ماشي تاعك. سمحي لي مولاتي ما نقدرش نخليك تخرجي. لازم نشوف هاد الشور. راح الحال مولاتي، يكون راقد ما نقدروش نوضوه. وانتم ما تركتوش؟ لا لا مولاتي، احنا خالصين باش ما نرقدوش. وانينا وانينا وانينا. كيكا خفي، رفدي حوايجك ومشي نروحوا. يلا يلا يلا، راني ريسكيت على جالك. خفي كيكا خفي. كيكا يدو حكرونا. انت يا مالينا تستاهلي كل خير. ماشي كي تروحي تنسينا من داك بعثي لنا حمامات. باي استناي نروحو معاك حتى الخرجه تاعنا من هناك نوصلو. يشوفكم عسكر. عسكر ما عندهم ما يقضيو. انت واقيلا مازال ما تعرفينيش. بصح انا نعرفك، ريح ما ترجال عندها الحق. جالو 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 جالو. مولاتي راني جبت لك طبسي تاع بيض مخك يبلط. بن عمي بنات اليوم شحال يرقدوا. ابن عمي هانوضي اليوم عندك العرس لا؟ ها؟ كما وصيتك يا مسيو فحشوش، لحم البقري interdit، راك تعرف الهنوده. وال pièce montée 6 طبقات فما فوق. ولا ما تقدرش تزيد اكثر من هكذا. ال budget تاع العرس تاعك انا كملناه. إذا عندك مشكل في الميزانية نقص من الثقافة كالعادة. عنده الحق، وحنا déjà واش انا نديرو من الاول؟ هاي تبادل ثقافي مع الهند. امرك مولاي. مولاي راك هنا؟ شوف انت فهم روحك مولاي باه نعرف واش ندير. راك هنا ولا ما راكش هنا؟ فهم روحك نوري واش كاين؟ لا ما كان والو مولاي، بغيت نقول لك بلي العروسة هربت. وما كاش مولاتي نولو خلاص. واش بوستيشة بديت؟ بوستيشة إلا حبيت ترجع رجع وحدك، أنا ما نوليش حتى نلقاه. لا لا مولاتي نقعد معاكم، أنا هدرت برك. هدرت برك ولا توحشت؟ مولاتي أنا نشوف النار شعلة من هيك. قادر يكون هو. ياه مولاي واش كاين؟ شنقولك؟ جماعة جايين جهتنا. شكون عسكر؟ لا ما شكيتش، بصح كي شافوا الدخان قلعوا يجروا. مانينا، واش راكي ديري هنا في هذا الوقت؟ راتي وجعني، جيت ندي الدواء.